ليش من الحقيقة تضوج بعض الناس؟ ومن حكي الصراحة هواي زعلان. راح اسولف واحكي حكي المضمون، لان مسقط حيل بعد والشغلة خربانة. قد عندنا اللي يسولف بالشرع والدين، بينه وبين نفسه مدوخة شيطانة، وعندنا اللي يسولف بالفقر والجوع، ومن يشبع يعوف الناس جوعانة. شفنا بهالزمن خوان بس عدوان، واحد شايل على الثاني النيشان. عيب على الاخو العايف اخوته بعوز، وعلى مود الفلوس عاد خوانه. وعيب على الصديق اللي يحكي بالطيبات، وبنص الطريق يعوف صحبانه. سمعنا من النبي وصى على سابع جار، واحنا عدنا لباوع حلوة جيرانه. تغيرت دنيتنا خربت صدق فدنوب، لين بس المصالح تمشي ويانا.